منتصر الطالبي مدافع منتخب الوطني التونسي قال لهم لا فيكتور اوسيمان لا شيء، قال لهم اي مهاجم باش يجي قدامي راني باش ناكلوا ماكله. وذاك هو التصريح اللي يلزم يكون من المدافعين نتاع تونس الكل، ما يكبر في عيننا حتى attaquant. وراي 3-5-2 نتاع تونس راهي ماهيش défensive. علاش؟ نقول لك علاش ماهيش défensive. قبل في السنوات الاخيرة تسمى défensive خاطر عندنا سنين ما عندناش deux arrières يعني بالقوة نتاع علي العابدي وبالقوة نتاع يان فاليري. يان فاليري وعلي العابدي راك تحط لهم ثلاثة وراهم يهنوهم، راه باش يبدو طالعين هابطين، راه باش يبدو كل هجمة فما توزيعه فما منا فما الزوز ما شاء الله عليهم rapides ويوزعوا ويعملوا كل شيء. اللي هذوما اللي هي ديما قوة اي جمعية وقوه اي منتخب راي في les ailiers وفي les arrières، في الاظهرة، في الاجنحة نتاعك، في l'arrière droit وفي l'arrière gauche. هذاك علاش 3-5-2 راي فيها برشا تكتيك باش تكون offensif وباش تكون défensif في نفس الوقت، باش نسكروا عليهم اللعب خاطر هما عندهم ثلاثة اتاكونات قوا. وفي كي تبدا الكره عندنا زاد باش نهاجموا باللي عندنا، باش يبقوا ثلاثة بركة التالي، الناس الكل باش تكون طلع ال bloc الفوق. وبحول الله بحول الله بحول الله باش نقدموها نيجيريا كما قدمناها بونتو يوسف المساكني في ال Coupe d'Afrique اللي قبل الاخيرة.